السلام عليكم، كي دايرين اخواتاتي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بصحه جيده ان شاء الله يا ربي، في احسن الاحوال، ويدخل عليكم رمضان المبارك ان شاء الله بالصحه والهنا واش كتمناو في حياتكم يا ربي. اليوم اخوتي بغيت نقدم لكم واحد الوصفه ديال الكحه وديال الطرويحه، وبغيت نشاركها معكم البنات. يعني مجربها كنديرها لوليداتي وكنديرها لراسي، يعني كنعطيكم شي حاجه مجربه يا البنات وما تخافوش منها، بشي حوايج يعني كيكونوا دائما موجودين في البيت عندنا. ها انتم البنات، بسم الله على بركه الله. ها انتم كاينه هنا القرفه مطحونه، القرفه ها هي مطحونه. ها انتم، وكاين عندي هنايا عود النوار، هذا عود النوار عويدات، ها هو عود النوار، وعندي هنايا الفته، هذا النوع ديال الفته البنات. ها انتم الفته هذا اللي كيكون هكايا. وها انتم معايا البنات غادي نوريكم الوصفه، بسم الله على بركه الله. ها انتم كنشد هذه، كنحيد شويه غير هاد الوسخ هذا هكايا، كنحيدو تنحطو ونشد هذه هي، نقطع من هنايا. ها انتم انا ها هي عندي البنات، راني مجربها، راني درتها، ها هي غادي نوريها لكم ان شاء الله كي كتجي، وبغيت نوريكم الطريقه وماينه. ها هي شفتوا، ها انتم راني درتها باش نوريكم كي كتجي في الاخير. ها هي، وانا نكمل معكم كي غادي ديروا لها. ها انتم غادي نحاول معها البنات غير شويه هكا. ها انتم نبقى غدا وكنحفر لها في الوسط هكا، نحفر غير الوسط بلا ما نوصل لهنايا الجدر هكا. ها انتم غدا هكا كندير واحد الثقبه في الوسط كبيره هكا. ها انتم البنات هكا كنبقى غدا معها غير شويه. واللفت معروف صحي مزيان، وسميتو عود النوار حتى هو مزيان. القرفه هي معروفه مزيانه للبرد والكحه، زعما كلشي هاد المواد هادو معروفين، زعما زوينين، هاد كلشي معروف. هاد الشيء اللي كندير ماشي شي حاجه زعما اللي خافيه ولا ما معروفاش. هانتوما كنديرها بحال هكا الشكل هذا. هانتوما دابا غادي نشدها، غادي نحطها هكايا في كاس عادي، نحطها هكا باش توقف ليا باش ما طيحش هكا. كنشدها، ونسيت ما قلت لكمش اخواتاتي العسل الحره، اللي عنده العسل الحره انا كانت عطاتني شويه واحد الجره ديالتي واحد شويه، واللي ما عندوش العسل يدير بلاصتو سنيده، ولكن من الاحسن العسل. اللي عنده العسل يدير العسل، اللي ما عندوش ماشي مشكل يدير طايب سنيده. وهذا اخواتاتي هانتوما ما غاديش نلوحو، هذا غادي نستعملو سوا، غادي نوريكم واحد الطريقه سوا ما غاديش يتلاح، سوا نستعمل به هكا. نخليه بلاتي تنوريكم. هانتوما كنشد هذه كندير هكايا، كندير نص معلقه ديال، دابا كندير نص معلقه هكا ديال العسل. هانتوما كندير هنايا في وسط هاد اللفت هكايا، نديرو هكا. ونشد 3 ديال عود النوار هكا البنات. هانتوما خوتي غير 3 اللي بغيتو ديروا للدراري الصغار، انا كنديرها لوليداتي من عامين، بعدا ملي كتكون عندهم عامين وانا كنعطيهم هاد الوصفه هذه. والبنات الكبير يعني ديروا 6 ديال الحبات، الناس الكبار ديروا 6 ديال العويدات، هادو هما هاد العود هذا. وكنشدوه وتنقسموه هكايا باش كيخرج دوك المكونات ديالو هكا، كنقسمو على 2 ولا على 3. المهم كنحاول نفرتو هكا ونديرو مع داك العسل. هانتوما هكا بهذا الشكل هكا. غزاله هاد الوصفه البنات، غزاله والله العظيم. الا كنديرها انا يا خوتي لوليداتي، انا ما كنشيش لوليداتي كاع الدواء، داك الدواء راكم عارفين كيقلل من المناعه ديال الانسان. والله ما كنشري لهم الدواء، كنستعمل غير الوصفات الطبيعيه. ولفتنا الوالده ولفت كنشوف العكوزه ديالتي، هاد الوصفه شفت العكوزه ديالتي كديرها لوليداتي ملي كنت معاها، كنديرها لولادي. هانتوما كنشد داك عود النوار كنخليه في وسط ديك العسل، ونسد بهذه اللي حيت في الاول. هانتوما هاد المغيطيه ديالتها هكايا تنسدها هكا ونخليها. هانتوما قديتو تخليوها ليله كامله كتخليوها
وقدرتو تخليوها غير شي 3 ساعات اولا 4 ساعات. 4 ساعات راه كطلق كاع 4 ساعات. انا هذه خليتها ليله كامله. هانتوما البنات، هانتوما كنسى كنقول البنات في التعاليق راه يقولوا لي علاش كتقولي البنات، قولي للمشاهدين. هانتوما يا المشاهدين اسمحوا لي انا مشات ديك البنات في فمي تنقول البنات. هانتوما هذه هي راني كنت مستعملاها. هانتوما راه الليله كامله وانا دايره. هانتوما طلقات واخا الوات. هانتوما راه الوات طلقات كاع ديك المكونات ديال هذا اللفت. هانتوما انا غادي نستيها باش تشوفوا معايا. كتشدوا هكا، تشدوا هكا الصفاي هذا وديروا لها هكا. كاع داك المكونات ديال اللفت تطلق. صحيه هاد الوصفه يا البنات، صحيه، جربوها وردوا عليا. كنعطيكم شي حاجه خوتي اللي مجربه، ما نقدرش نعطيكم شي حاجه زعما اللي. هانتوما راه الوات اللي تلقات كاع ديك المكونات ديالها اللي داخلها. هانتوما كي كيجي شفتوها مع كيطلق كاع ديك المواد ديال اللفت. ها كتشدوا، هانتوما كتشدوا معلقه كتعطيوها للوليدات الصغار من عامين. انا بعدا اخوتي مجربه هاد الدراري لوليداتي من عامين كنبداها ليهم. كنعطيهم معلقه هكايا في الصباح قبل الفطور، ومعلقه هكايا عاوتاني بالليل هكا باش كيبغيو ينعسوا. معلقه. قلت لكم ما تكثروش الدراري الصغار عود النوار، حيت عود النوار راه حار، راه معروف بالحروريه ديالو. بنادم الكبير يعني ديروا 6 ديال الحبات، والصغار ديروا غير 3 ديال الحبات صافي. وتشربوهم هاد السيرو هذا. نتوما كي كيجي شربوهم حتى يكمل. قلت لكم معلقه في الصباح ومعلقه في الليل. ولا شرط شي شويه خليو لهم طيو وخليوه حتى لغد الليل، ما كيوقع ليه حتى شي حاجه. ديروا في الثلاجه. وها هي اللفته اللي عمرت دابا درت هاد الطريبيشه هادي ديال صافي كنغطيها باش ما طيحش فيها شي حاجه. هانتوما كي كتجي ها درت فيها عود النوار كتخليوها تطلق حتى تجمع داكشي كامل داك الماء ديال اللفته صافي. ودابا هذا ها هو شديتو حكيتو. هذا اللي قلت لكم ما غيطلعش هذا هو. ها انا حكيتو هنايا، حكيتو بالحكاكه. وغادي نسخنوا على البوطه، نديوه نجيبو على البوطه شويه ونكمل معكم. وتنشدو هكايا تنسخنوا هكايا على البوطه. هانتوما هكا ونحرك باش ما يتحرقش، باش كيطلق الماء. ونكمل معكم عاوتاني الوصفه ديالها باش ما يتلاش. اي حاجه الحمد لله نستعملوها ما نلوحوهاش، تستافدوا منها. هانتوما من بعد ما سخنت اللفت، ها سخنتو غير شي شويه غير دفا. هانتوما كنشد هكا غير الراس ديال المعلقه ديال القرفه هكا حتى نشدو كنخلطو معاه مزيان صافي. وكنحركها. انايا درت قلت لكم داك اللفت اللي حيدت من هنايا من الوسط، داك اللفت ما بغيتوش يضيع، حكيته في الحكاكه ودرتو دفا شي شويه على البوطه. وزدت له 4 معالق ديال القرفه، وغنزيد 4 معالق ديال العسل. اللي ما عندوش العسل يدير سنيده غير باش كيحلى، باش ما كتجيش ديك الحروريه ديال القرفه. والقرفه كتعرفوا سخونه وزوينه للبرد، غزاله للبرد. وعود نوار حتى هو زوين وصحي هكا. ونحرك مزيان وناكلوها دافيه هذه. وهاد الوصفه هذه راها زوينه فاش كيكونوا مجروحين هكا الكرازي ديالنا، الكرجوطه ديالتنا كيكون ضربنا البرد وكيمشي الصوت فاش كنكونوا كيتبحبح لينا الصوت. هذه راه زوينه وفعاله زوينه. هاد الوصفه هذه ديال اللفت غزاله، غير جربوها خواتاتي. وانا كندير لكم شي حاجه راه زعما معروفه وحاجه باينه. هانتوما معايا. وهذا هانتوما كنفرقوه هكا على جوج، حتى من معلقه صغيره كتاكلوها هكا معلقه في الصباح على الخوا وعاد تفطروا، ومعلقه في الليل فاش كتبغيو تنعسوا باش كتسخنوا الكرازي ديالكم الترويحه كتمشي والكحه حتى هي الحمد لله كتمشي. والله الا هادو هما اللي كنستعمل انا اخواتاتي وبغيت نفيدكم بهم. علاش لا ما كنستعملش الدواء والله العظيم ما كنوصل للفارماسي. انا راه دابا 3 سنين هادي وانا هنايا في سماره، والله الفارماسي كاع ما كنوصل ليه، ما عمرني شريت منه الدواء لا ليا ولا لوليداتي. دابا غادي نزيد لكم واحد الوصفه حتى هي فعاله وغزاله، ورات انا واحد الصحراويه واحد الجاره ديالتي هي اللي وراتنا هاد الوصفه هادي عاوتاني اخرى غنفيدكم بها حتى هي خواتاتي. هانتوما معايا نوريها لكم. قلت لكم اخوتي هذا عود النوار بغيت ننصحكم حتى هو زعما زوين. الدرسه الحريق ديال الدرسه كتشدوه وتطبخوه في الماء وتشلو به فمكم، راه كيخلي واحد الرائحه زوينه في الفم هكايا مور الماكله تشلو به فمكم. والحريق ديال الدرسه غزال عرفتي مفيد بزاف، مجربه انا زوين. هو كتشدو غير كتمضغوه هكا الرائحه ديال الفم غير كتمضغوه. اللته ديال السنان فاش كتكون عندنا منفوخه وكتسيل بالدم ما كتبقاش تسيل اخواتاتي. كتشدوها وتشدو قلت لكم وتطبخوه في وسط الماء وتخليوه شي شويه حتى يدفى حتى يولي غير دافي.
وتشدوه وتشلو به فمكم. وهذه الوصفه خواتاتي اللي قلت لكم وراتني واحد الصديقه ديالي، واحد الجاره ديالتي صحراويه، وراتني هذه الوصفه هذه ديالتها هي ديال الطرويحه وديال الكحه وديال الكرازي فاش كيكونوا تمام مجرحين. هذه الوصفه عرفتي هي فعاله، كنديرها ليا والمول الدار والدراري. هانتوما كنشد هذا الليمون هذا، عندي انا غير هذا الصغير هذا عصرته هكايا عصير، وغادي نستعمل القرفه. هذا المكون الثاني هو القرفه. وسمحوا لي مشى عقلي مع القرفه سكينجبير. سكينجبير هانتوما هذا اللي كنستعمل في الطياب، اللي كنستعملو في الطياب هو المكون الثاني. وغادي نشد هذا هانتوما خواتاتي وغادي ندفيه شي شويه على البوطه غير يدفى. انا غادي ندفيه وغادي نرجع معكم حيت هذا بارد. يلا عاد عصرته دابا، انا ندفيه تشوفوا معايا. هانتوما بعد ما دفيتو في كاسرونه، ها هو رديتو هنايا هو دافي، كتخليوه دافي وتشدو كديروا هكايا 4 معالق ديال سكينجبير هكايا، كتشدوها كديروها فيه غزاله غزاله. هاد الوصفه خواتاتي للطرويحه والبرد والكرازي فاش كيكونوا مجرحين وتخلطوا هكايا مزيان وهو دافي، تخلطوه هو دافي. هاد الوصفه هادي كتشرب بالليل حتى تبغيو تنعسوا، وتغطاو مزيان وتشوفوا العرق اللي كيخرج كاع داك العرق وداك السموم اللي في الجسم وداكشي ديال ديك الطرويحه وديك الانفلونزا كتخرج مع هاد سميتو مع هاد العصير هذا. والزوج ديالي كيزيد فيه الكينه ديال الراس، كيدوب فيه الكينه ديال الراس كما كانت. انا ما كنستعملهاش، هو كيديرها الصراحه بالله، وكتوافقوا وكتحيد له السخانه وكتحيد له الطرويحه وكل شيء. والله العظيم الا كيصبح الصباح كيصبح الحمد لله حتى حاجه ما فيه، بحال تقولوا كان كيكذب. والله العظيم اخواتاتي هذه راني مجربها يا اخواتاتي، غير ديروها. وهذا يتشرب دافي، يعني تشدوه وتشربوه بالليل وتنعسوا باش ما يضربكمش عليه البرد. وهذه بالنسبه اللي فيه الطرويحه مجهده، ديروها النهار الاول بالليل وتعاودوها النهار الثاني وديروها النهار الثالث، يعني طريق يعني 3 ايام تبعوها، 3 ايام متتابعه باش يتحيد منكم الطرويحه. واللي خلاص فيه الطرويحه يلا عاد بدات كتستعملوها صافي النهار الاول كتعطي النتيجه. تينوض الانسان بحال ما كاين حتى شي حاجه. واللي بغى يستعمل الكينه يذوب الكينه ديال الراسيه الاولى مع هذا الليمون ديال العصير هكا، ملي كيكون دافي ذوبي الكينه وعاد زيدي هاد نص معلقه ديال سكينجبير. وراه كنديرها حتى لوليداتي ملي كانت عندهم عامين كنديرها لهم، راه زوينه صحيه ما عندها ما دير الدراري. كنشكركم بزاف اخواتاتي على التعاليق ديالكم الزوينه وعلى قلوبكم الطيبه وعلى الدعم ديالكم. وما تنساوش تشتركوا معايا وضغطوا على الزر ديال الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. وبسلام عليكم اخواتاتي، الى فيديو قادم ان شاء الله.